بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواني الأعزاء، اليوم راح ألتقي وياكم بدرس خاص ببرنامج الفوتوشوب وفلتر الكوداك تحديدا. طبعا هذا الفلتر معروف بأشهر أنواع له، اللي هو فلتر كوداك اير بريش، المسؤول عن تنعيم البشرة وباقي فلاتر 3 لمعالجة الألوان وتصحيح الوضوح. خلونا نشوف حتى ما أطيل عليكم. عندنا هذه الصورة، طبعا مثل ما تشوفون الحبوب اللي بيها، هذا ما يعالجها الفلتر نهائيا. أنا أستخدم هذه الأداة باتش تول، طبعا أداة أكثر من رائعة. خلينا نشوف طريقة العمل. تحدد حبة وتسحبها، هذه البثور كلها تسحبها. لا تبعد بالسحب حتى ما يصير عندك تفاوت باللون كبير. يفضل المنطقة اللي تسحب منها تكون صافية حتى ما تعيد البثور من مكان إلى مكان آخر. تم معالجة الحبوب بشكل كلش كبير وواضح، فرق كلش كبير يعني. هسه نكرر الطبقة، صار عندنا طبقتين حتى نستخدم الفلتر كوداك اير برش. شوف الفرق. نعطي اوكي. بإمكانك أيضا تكرر إذا ما عجبتك النتيجة. نرفض اوكي. شوف هسه الفرق، اختفت عندنا بعض الملامح. نختار الممحى، نقلل درجة المسح إلى 50 أو 30، هذه الدرجة اللي أنا استخدمها دائما. نمسح المفاصل اللي راح تبطي أو تبرز عندنا ملامح الصورة. حصلنا على نتيجة كلش جميلة. نحفظ الصورة بالامتداد اللي يعجبنا، ولا تنسون من صالح الدعاء. أخوكم محمد سامي الدليمي.